طيب يا جماعة، شوفوا، اي شخص يبغى يشتري من نون حاليا في نهاية السنة في عروض كثيرة. من احد العروض هذه عروض ديسمبر، خصم على اللابتوبات. اذا ضغطت على الصفحة الموجودة فوق هنا راح تشوف لابتوبات كثيرة عليها خصم. مثلا زي ما تشوف 12%، 7%. انت تدخل القسم هذا وشوف اللابتوبات الموجودة. حتى بعد محبين العطور، حاليا في عطور اقل من 99 ريال. تدخل الصفحة الموجودة بالرابط اللي تحت وتشوف العروض الموجودة وانواع العطور. تحسب بس كذا، حتى ادوات المطبخ بعد عليها عروض كبيرة. مثلا هذا كان 715، صار حاليا 269 و10 هلالات، يعني خصم 62%. راح تشوف اشياء كثيرة بعد تحت عليها خصومات، واي شيء اكسبرس يعني راح يوصلك بسرعة. وهذه اللي هنا عروض الميجا، هذه عروض لمدة 24 ساعة زي ما تشوف هنا، وبعدها راح تتغير. يعني كل مرة لما تدخل راح تشوف أشياء جديدة، عروض غير ثانية. إذا رفعت الشاشة وحملت تطبيق نون راح تشوف فوق هنا العروض الموجودة، والعروض هذه دائما تتغير. بالنسبة للشخص اللي يسأل عن كود الخصم اللي هو 21 أو 21 راح يخصم لك 10% كحد أقصى 50 ريال، وإذا طلبت شيء راح يوصلك بسرعة، وإذا ما عجبك تقدر ترجع بسهولة بدون أي رسوم. رابط التطبيق موجود تحت. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.